जब हिजाबे पर्दाए गैबत उठाया जाएगा, एक दिन वो आएगा. I would like to invite Maulana Haji Muhammad Najafi Sahab for the recitation of ayat from Quran about Imam Mahdi alayhi salam. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى صدق الله العلي العظيم. प्रॉमिस मेहदी की तरफ से एक छोटा सा तोहफा मौलाना। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शुक्रिया मौलाना। صدق الله العلي العظيم.